السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعينا. مرحبا بكم على قناة شمس الضحى مود الخاصة بالاكسسوارات والحلي النسائية. نتمنى من الناس اللي عاد التحقوا بالقناة يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكاع الجديد ديالنا. مرحبا بكم البنات في فيديو جديد معنا. هذا الفيديو غادي نقدموه على لي بوندونتيف مع سناسل اللي كيلحقوا لنا الحضرات، سناسل ديال الكرافاش مع بوندونتيف ديال المناسبات. نوريكم مجموعه ديال الموديلات بلديين. نبداو بهذا الموديل هذا البوندونتيف فيها حجره خضراء بلديه، كتلاق لنا بوندونتيف او ميم طون كتلاق لنا شوكه بغينا نديروها بالنسبه للفولاغ. فهاد العلاقه ديال البوندونتيف كتولي لداخل وكنستافدوا منها بحال البوندونتيف ديال الفولاغ. سينو بغينا نديروها بوندونتيف للسلسله ديالنا حنا كنركبوها بهذا الشكل. الثمن ديال هذه هو 70 درهم ديال البوندونتيف بوحديتها. بالنسبه للسلسله انا اختاريت لها هذه السلسله طويله من نوع الاكس بي. فوالا ها هي التبعات ديال السلسله. هذا النوع الممتاز من البلاكيور اللي ما كيكحالش. هاد كنعرفوا انهم في المناسبات مع يعني كتكون القاعه عامره كيكون شويه ديال الصهد، يعني الانسان من طبيعه الحال شي مرات كيعرق، بالتالي ما يخافش انها تكحل ليه هاد السلسله. الثمن ديال السلسله بوحديتها هو 90 درهم ديال هاد السلسله الطويله. الطول ديال هاد السلسله هو 67 سنتيم. انا نقرب لكم السلسله باش تشوفوها، راها شبيهه بالسلسلات ديال الذهب اللي كيتباعوا حاليا. ميم حتى لا كولور ديالها فهو شبيه بزاف بالسلسلات ديال الذهب، يعني الا شتيها ما تفرقيهاش عليهم. كيف ما قلت الثمن ديالها هو 90 درهم والثمن ديال البوندونتيف هو 70 درهم. يعني كامله غادي تطيح ب 150 درهم. ندوزو للموديل الثاني. هذا هو لو دوزيام موديل. هذه البوندونتيف ديالو، هذه صراحه غير بوندونتيف ما لقيناش شوكه. هذه فيها حجرات، حجره في الوسط خضراء ودايره بالحجرات في البيض والخضر، حتى هي بلديه ديال المناسبات. السلسله بحال السلسله اللي يلاه وريتكم توتالور، حتى هي ديال 67 سنتيم. كتجي طويله بالنسبه للناس اللي دايرين الفولاغ، فهادي كتلاق لهم كتجي باينه، وحتى هي كاينه اكس بي. الثمن ديال البوندونتيف هادي 70 درهم حتى هو، السلسله ب90، بجوج تيبقاو 850 درهم اوديو ديال 160 درهم. الموديل الثالث البوندونتيف شويه صغير ما كبيرش بزاف بالنسبه للناس اللي كيفضلوا بوندونتيف صغير شويه. كذلك فيه حجره بالخضر لان اللون الاخضر كيعبر لنا على توت اكسسوار اللي هو بلدي. هذه لايقه جوست بوندونتيف. اختارينا لها هاد السلسله ديال كرافاش غليظه مي الطول ما طويلاش بزاف. من طبيعه الحال اي وحده فيكم ممكن تختار السلسله اللي بغات مع البوندونتيف اللي بغات، ماشي بالضروره انها تقيد بهاد التشكيله اللي انا درت. كذلك فهي نوع اكس بي هاد السلسله. الثمن ديال هاد البوندونتيف هو 70 درهم كذلك. الثمن ديال السلسله هو 80 درهم. هادي
هذه السلسله الغليظه ديال الكرافاش. هاد باقي غادي نوريكم سلسله رقيقه ديال الكرافاش. هذه الطول ديالها تقريبا نقول لكم الطول شحال، فهذه هي السلسله ديال 40. الموديل الرابع عباره على خميسه بلوينات بويض، هي خميسه شويه كبيره، حتى هي جوست هذه بوندونتيف. هذه سلسله ديال الكرافاش رقيق، حتى هي كاليتي اكس بي. ها هي الطبعه هنايا ما بيناش مزيان مع التصوير، هنايا كاينه الطبعه ديالها. كيما حتى من لوطخ كوتي ها هي. فالثمن ديال هاد السلسله هذه هو 70 درهم، والثمن ديال البوندونتيف، هاد البوندونتيف شويه دايره الثمن، فهي دايره 80 درهم. هاد السلاسل كاملين شبيهين بالموديلات ديال الذهب. موديل خامس فيه خميسه باللوينات الحمر والخضر، وداخله فيها الارجونتي والدوغي، فهي خميسه كارتيي. هذه السلسله بحال اللي وريتكم دابا. الثمن ديال هاد السلسله هو 75 درهم. باغ كونطخ البوندونتيف 80 درهم بحال يلا وريتكم دابا. انوتر موديل ديال هاد التعليقات، هاد التعليقه هادي بلديه 100% كارتيي، فيها الارجونتي والدوغي، وداخلين فيها الحجرات بالخضر والاحمر. نوريها لكم عن قرب. وفيها هاد التويشيه نازله منها. هذه كذلك كتطلق لنا تعليقه وكتطلق لنا شوكه ديال الفولاغ، جوست كنطويو هذه لداخل وكنعلقوها وكتجينا بحال هكا شوكه ديال الفولاغ. نوريكم بحال هكا كتجينا. هذه السلسله اللي اختارينا لها، فهي هذه السلسله موين بلوتو طويله بحال السلاسل اللي وريتكم في الاول، ديال 66 سنتيم، حتى هي اكس بي. كنذكر الثمن ديالها هو 90 درهم. الثمن ديال هذا البوندونتيف داير 120 درهم. موديل اخر هذه كرافاش موين، ماشي بحال الكرافاش اللي وريتكم قبيله. الا لاحظتوا هذه كرافاش غليظه شويه على هذه، باغ كونطخ هذه كرافاش موين. وكاينه هذه اللي وريتكم حتى هي نوع ثالث، هذه الرقيقه. يعني كاين ثلاثه انواع، كاينه هذه غليظه، وكاينه هذه المتوسطه، وكاينه هذه الرقيقه. هادو كلهم اكس بي. بوندونتيف ديالها فيها حجرات بيضين مع بوندونتيف حجره في الوسط بيضه. هذه كتلاقي غير بوندونتيف. فهذه السلسله هي ديال 40، كتجي قصيره شويه. هذه كتلاق الناس اللي ما دايرينش الفولاره. ها هي الطبعه ديال الكاليتي ديال السلسله.
الثمن ديال هذا البوندونتيف هو 90، والثمن ديال هذه السلسله هو 80 درهم. نوريكم دوطخ موديل ديال لي بوندونتيف لي ديسپونيبل. كاين هذا الموديل هذا حجره غرينا مع حجره خضراء، الثمن ديال هذا البوندونتيف هو 70 درهم. كاين نوتر موديل هو هذا، حجرات هما غرينا مع خضر، هذه كبيره شويه كتجي عامره، كتطلق لنا بوندونتيف وكذلك كتطلق لنا شوكه. الثمن ديالها هو 70 درهم كذلك. هاد لي بوندونتيف بجوج الثمن هو 70 درهم من وحده. كاين ان اوتر موديل ديال لي بوندونتيف، هادو كارتيي داخل فيهم غير البيض والصفر. كاين هاد الموديل الاول، هادو الا قلنا حتى ما كانش مثلا شي حطرار نقدروا نديروهم مع سنيسلا بور توجور، ولا في المنزل الا كان شي عيد. فالثمن ديال هاد لي بوندونتيف هو 150 درهم. عندنا هاد الموديل هذا، كاين هاد الموديل حتى هو فيه الارجونتي والدوري، كذلك الثمن ديالها هو 150. كاين هذا الموديل هذا حتى هو على شكل وريضه، كتموج ما بين الارجونتي والدوري. هادو كيلاقوا غير دي بوندونتيف بوغ سناسل. كذلك الثمن ديال هذه هو 150. هادو هما لي 3 موديل، هادو دايرين ثمن شويه على البوندونتيف اللي وريتكم في الاول، كيجيو زوينين. نحاول نركبها في السلسله باش تشوفوها كيفاش كتجي. انا ركبتهم في السنيسلات باش تشوفوهم كيفاش جايين. فما تفرقيهاش على السلسله ديال الذهب، نفس لا كولور نفس الديزاين. نتمنى لا فيديو ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. نتمنى تخليو لي الاراء ديالكم والتعليقات ديالكم في لي كومونتير، وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم.